ستوند كان عنده بوكو دو نوفوتي. هو اودي 4 غروند نوفوتي منهم الكيو 3 هذا بعد الكيو 7 والكيو 5 اللي جدوه موت عملوا الكيو 3 تبدل دونك وتقول ميني كيو 8. الحقيقه الموديل القديم انا ما كانش يعجبني برشا، اما الموديل هذا ياسر شباب زادوا طولوا فيه ب 10 سنتي بالمقارنه مع الموديل القديم 4 متر و50 سنتي في الطول. وعندنا ان لوك تري سبور تري اغريسيف خاصه في اللون هذا اورانج بالكالندر الكحله. من الداخل زاده تغير برشا على قبل، ولينا ما عادش عندنا ليكرون فوق الكونسول سنترال ولا انتجري في وسط البلانش دو بور. يذكرنا شويه لي 308 اما هوني عندنا جوده قويه ياسر. ان رابيل زاده في التابلو دو بور باللون اورانج. نلقاو زاده اول موديل 100% الكتريك عند اودي هو الاودي اي-ترون كواترو. لي كونستركتور بريميوم الكل يحبوا رواحهم في السيجمون هذا كراه بالمستقبل. من ناحيه الطول وكبر الكهرباء تجي ما بين الكيو 7 والكيو 5 ب 4 متر و70 سنتي. نعرفوها موديل الكتريك بالكالندر هذه اللي مسكره خاطر ما عشناش باش نبردوا الموتور، ما عندناش موتور هوني. تابعوني. نلقاو ان الكتروموتور من التالي اللي عنده قوه نتاع 190 زيله يزازي للسياقه عاديه، اما كان استحقينا اكثر قوه نلقاو زاده من القدام الكتروموتور اخر اللي عنده 170 زيله. دونك الكل في الكل 360 زيله. عندنا زاده اون فونكسيون بوست كان الشيء هذا ما زازاش اللي تزيد تقريبا 40 زيله. دونك الكل في الكل 400 زيله. النتيجه دي بيرفورمانس هايلين 5 ثواني ونص من 0 ل 100 وين اوتونومي هايله زاده 400 كيلومتر باللي باتري اللي موجودين هوني في البلانشي بلان. حاجه اخرى ياسر شبابه هما لي ريتروفيزور. ما عادش عندنا مرايه اما كاميرا، ومن الداخل نلقاو ان ايكرون. لافونتاج هو للايروديناميزم وزاد للسيكوريتي خاطر ولينا عندنا دي زيكرون في وسط الباب دونك الفيزيبيليتي خير للسائق اقرب ليه. الاس كيو 2 هي لا فيرسيون سبور نتاع الكيو 2 300 نزيله في اصغر اس في نتاع الكامودي ولا بومبا. الأقوى الكراه في الجاباري هذا حتى سومة قوي تقريبا 180 مليون من غير ديوانة. نلقاو 2 لتر 4 سيلندر من 0 ل 100 في أقل من 5 ثواني. من الداخل عندنا في الفيرسيون هذه دي سياج سبور وكربون. الغلف هذا الداخلاني قاد هو دي. Une autre nouveauté لقيناها على الستاند اودي قلت لكم برشا جديد سنيك كرهبه صغرونا وتحفونه. وي صدري احنا توا بحذا الا 1 جديده كما تعرفوا الجينيراسيون القديمه حققت نجاح كبير لمده 8 سنين وكانت من اكثر الموديلات اللي تباعت في الاودي بعد الا 3 والا 4. جينيراسيون جديده ولات اطول ب 8 سنتي ولات تتباع اون فيرسيون سبورت باك 5 بورت مش كما الفيرسيون القديمه اللي كانت متوفره اون 5 بورت 3 بورت. كما تشوفوا اللوك تبدل. نلقاو كالندر فيها ديسان جديد وسيناتور لومينوز جديده نتاع الاودي. الموديل اكسبوزي حلو برشا خاصة مع لي كولور نتاع الكاروسري اسورتي مع لي جونت دوري. من داخل نلقاو فيرتوال كوكبيت واكران تاكتيل داير شويه للكوندكتور وباش يكون متوفر اون اونتري دو جام. لي زايراتور الفولون والكونسول سنترال كولوري. بصفة عامة الانتيريور نتاع الاودي A1 ولا بلو مودرن. كوتي موتوريزاسيون نلقاو موتور 3 سيلندر 116 زيلة و 2 boîtes de vitesse manuelle à 5 rapports ولا automatique S-tronique à 7 rapports. تلوجوا على كرافه صغيره كبيره 1 4x4 رخيصه ولا غاليه. تتفرجوا توا معنا الروبريك لوكازيون مع اوتو برو.
لوكازيون اوتو برو هي الفقرة اللي تقدم لكم كل جمعة كرهبة اوكازيون اون بون افير، كرهبة ماهيش جديدة اما نظيفة سيرتيفيي بار دي بروفيسيونيل. الموديل متاع اليوم اون فيات بوندا اخر جيل اني 2016. الكرهبة هذه اون بروميير مان ماشية كان 40,000 كيلومتر، الدهينة دوريجين ومن الداخل كراسيها مغلفين. عنا اون سيلري جديدة فيها كليماتيزاسيون، دي فيتر الكتريك، اون راديو سي دي وموتورها ما يستهلكش برشا 1 لتر 2 5 شوفو. Les avantages نتاعها دونك entretien à jour، مش ماشية برشا et un seul propriétaire. سوم الكرهبة هذه 28 مليون و500 دينار، سوم باهي خاصة كيف نشوفوا الأسوام اللي موجودين في السوق. كان عجبتكم الكرهبة هذه وتحبوا تشوفوها وتشريوها اطلبونا على الرقم 54 220 220. وكان انتوما زادة تحبوا تبيعوا كرهبتكم تنجموا تكلمونا على نفس الرقم. موجودين توا على ستاند هونداي مع اسكندر باكوري ديريكتور ماركتينغ نتاع الماركه الكوريه اللي يحكي لنا على لي نوفوتي اللي مازلنا نكتشفوهم. مرحبا بك صدري. Avant tout, on tient à vous remercier pour cette invitation. ومرحبا بكم في ستاند هونداي وان شاء الله مبروك ليميسيون جديده ان شاء الله. on vous souhaite beaucoup de succès comme toujours. دونك اليوم في باريس في هونداي عندنا في الستاند نتاعنا 3 axes. L'axe principal c'est l'environnement. كما تنجموا تراو هنا لا هونداي كونا موجوده في الفيرسيون 100% électrique. Quand on dit électrique, donc كأي آلة إلكتريك في دار نجم تحطها في شارج، تشارجيها ديماري وتمشي بكرهبة. في أي بريز أي دار. في أي بريز في أي دار بالضبط. معناتها سي نوفوتي ماجور في الصالون دوتوموبيل هذايا. مي اليوم لا غروند نوفوتي en termes d'environnement c'est que Hyundai قدمت le nouveau SUV Nexo. C'est un SUV qui fonctionne avec de l'hydrogène sur une base d'une fuel cell. Et l'avantage comparatif de SUV هذايا c'est qu'il est à zéro émission. كيف نقولوا zéro émission معناتها الكرهبة هذايا ما تلوثش l'environnement بالكل تخرج 100% de la vapeur d'eau. هذه كرهبة إلكتريك اللي هي essence consommation d'hydrogène. L'hydrogène يدخل في الكهرباء، il est transformé en énergie بتاعت الموتريسيتي للكهرباء. mais l'avantage الكبير c'est que zéro émission. l'émission c'est de la vapeur d'eau c'est tout. D'accord. mais تكنولوجيا جديدة. تكنولوجيا جديدة لكن ce n'est pas au stade de prototype. elle a été démocratisée donc نجم تتباع لأي إنسان يحب يقتنع. حتى في تونس واحد كان يحب يتمنى يجيبها. في تونس نتمناو باش تجي إن شاء الله. القوانين والليجيسلاسيون تعاوننا لذلك إن شاء الله. برشا جديد عند هونداي دونك دي كونسيبت وباش نكملوا نكتشفوهم مع اسكندر باكوري في الحلقة الجاية. نكملوا معرض باريس بشوية موديلات سبور كراهب نادرين اللي يسواو برشا فلوس غاليين أما كيما يقولوا pour le plaisir des yeux. أسبارك ماركة يابانية قدمت الأول اون هيبر كار 100% إلكتريك ومن القليل الكراهب مع بوغاتي اللي يفوتوا 1000 زيلة 1150 زيلة بالضبط، مخدومة بالمغنيسيوم أخف وصح من الألومنيوم وبالفيبرو دو كربون. أما أقوى حاجة في الكهرباء هذه سي بيرفورمانس. اسمعوا مليح من 0 ل 100 en 1 سكوند 9 هكا هاو معناها في زوز ثواني توصل ل 100 كيلومتر في الساعة. الشيء هذا عنده سوم باش تتباع في 2020 9 مليارات من غير ديوان. ما نجموش نحكيو على الموديلات سبور من غير ما نجبدوا على لامبورغيني اللي قدمت اون فيرسيون ليميتي من لافنتادور. لافنتادور اس في جي ماهيش هيبريد لا هي الكتريك. نلقاو كالعاده ان في 12. وفي بقوى كهرباء في العالم البوغاتي ديفو اللي ما عندهاش دونك 500 ولا 1000 زيلة أما 1500 زيلة باش يصنعوا منها كان 40 كهرباء ثم قد 300 غونو كليو في كهرباء واحدة 5 مليون دورو والرغم اللي ياسر غالية الكلهم تباعوا.
فوالا والحلقه من اوتو برو فات ان شاء الله عجبتكم. مازلنا ما اكتشفناش الموديلات الكل هوني في معرض باريس. هذاك عليه نعطيكم موعد الجمعه الجايه نفس الوقت على 9. سالو.